السلام عليكم azul fellawen. اليوم رانا ملعب تيزي وزو العالمي. راني بدلت الزاوية تاع التصوير. ندير لكم فيديو على السطاد. الزاوية هذه مليحة. شوفوا المنظر شحال شباب، شوف هايل. هنا راني directement فوق ملعب ألعاب القوى. هذه الطريق la boucle اللي جاية منها تكمل مليح وتجي تخرج منها، تخرج منها على l'autoroute هذه الصغيرة، وهذيك تكمل ليه وتدور وتهبط من تحت. منا مليح، يبان مليح ملعب ألعاب القوى. الزاوية هذه مليحة. déjà حمام الوردة وكاينة. تقدر تفرج ماتش ولا التظاهرات تاع ألعاب القوى. هذه الطريق منا هنا la ville تاع تيزي وزو. صحة فطوركم.